سباحة من نوع آخر تنتشر في أكثر من 20 ولاية. رواد هذه الرياضة مسؤولون متقاعسون تتعرى مشاريعهم كلما تساقطت قطرة من المطر. فتيته تاعنا خويا دارت لنا الفيضانات في ولاية سعيدة، رانا مغبونين في دلوايه، راه تجي غير قطرة تاع امطار راه تبلع لنا الطريق خويا، شوف التروطوار كي راه داير، نتمنوا السيد الوالي يزيد يوقف معنا. سطيف قالمة وولاية سعيدة عاشت على وقع فيضانات كشفت فضائح بالجملة كما العادة. جغمامه 5 minutes 5 minutes سبت النو شو زارت 5 دقائق. وين راها سعيدة؟ وين راه المسؤول؟ احنا ما خاصناش اللي قبضوا اللي يجمعوا في الكراسة، خاصنا الناس اللي تخدم، خاصنا الناس اللي تعمل تخدم. كيما هاد البلوعه هذه اللي خلفي هذه 2 ans plus 2 ans ينبلع. أيام قليلة تفصلنا عن فصل الشتاء وخسائر مادية ستكلف خزينة الدولة الملايير ككل مرة تذهب إلى أياد غير آمنة همها الوحيد تجسيد سياسة الترقيع.